بسم الله. اليوم معنا فيديو جديد راح نتكلم فيه عن طريقة عمل كلين مي لجهاز لابتوب ديل 3567. بداية أرجو إن أعجبكم الفيديو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ودعم القناة باللايك والشير حتى يصلكم كل جديد نرفعه على القناة. إذا لدينا لابتوب مثل ما قلنا لكم، عندنا لابتوب ديل 3567. اتصل معي أحد الأصدقاء عنده مشكلة في الجهاز، عند تشغيل الجهاز يستغرق الجهاز حوالي الدقيقة حتى تفتح الداتا. هذا هو نفس الموديل تقريبا، رسمة الجهاز نفسه. طلبنا منه الملف الموجود على شريحة البيوس الموجودة على الجهاز. بعث لنا الملف، بنلاحظ حجم الملف 16 ميجا بايت. هذا الملف موجود على الجهاز وبيتأخر جهاز حوالي الدقيقة لفتح الداتا. طبعا راح نتعلم اليوم مع بعض طريقة عمل كلين مي لهذا الملف. أول شيء بنروح على بنفتح ملفات المي اناليزر، بنفتح الملف المناسب لتشغيل ملف البيوس. هذا نسحب الملف البيوس الموجود عندنا وبنضغط انتر. بنلاحظ انه قرأ لنا البرنامج، قرأ لنا الملف الموجود. المهم اهم شيء عندنا بالبيانات هاي هو اصدار الفيرجن 11.5.0.10.58. هذا الرقم مهم جدا مشان نعرف على اي برنامج راح نشتغل. عندنا ال 11.5 راح نسكر البرنامج هذا. بنروح مرة تانية على الكلير مي، بنروح على ملفات الاي فلاش ايماج تول وبنختار ال 11.6 فلاش ايماج تول 11.6. هذا الاصدار بنشغل البرنامج. طبعا الطريقة سهلة كتير. نفتح ملف البيوس اللي سحبناه من الجهاز. هذا هو حجم الملف 16 ميجا بايت. رقم البورد، إصدار البورد في الجهاز 15-341-191-N85. بنفتح الملف أعزائي. بننزل لتحت هون، بنشوف نفس الأرقام 11-5-0-10-85. بنيجي على ملف البيوس اللي سحبناه، بنضغط عليه مرتين وبنضغط على رسالة اليس وبنرجع على نستعرض ملفات الانتل مي اللي راح نضيفها للبرنامج. بنروح على ملفات الانتل مي، بنختار ال 11.5 عنا، نفتح المجلد مرة ثانية. بنلاحظ عنا ملفين بنفس الأرقام 11-5-0-10-58 وهون 11-5-0-10-58. في عنا أول واحد حجمه 1.9 والثاني حجمه 6 ميجا. راح نختار أول واحد 1.9 ميجا. بنختاره وبنضغط اوبن. البرنامج راح يقوم بدمج هذا الملف مع ملف البيوس الأساسي. هون بنروح على البويلد هون وبنختار بويلد سيتنج. هون بنضغط هون مرتين على الاوتبوت باس، نضغط عليه مرتين وبنساوي استعراض. هون بنكتب اسم للملف مشان نميزه عن باقي الملفات. بنكتب هون ديل
3567 كلين مي، وبنضغط سيف. وبنسكر الصفحة هاي، وبنرجع على كلمة البويلد، وبنقول له بويلد ايميج، يعني انشئ الملف، وبنضغط على اليس. حاليا البرنامج قام بإنشاء الملف اللي سوينا له كلين مي. هذا هو الملف بصيغة بين 16 ميجا بايت. راح ناخذ الملف هذا ونروح على سطح المكتب مرة ثانية، بنلصق الملف هون، وبنشوف حجم الملف اللي سويناه للكلين مي. بنلاحظ الحجم نفس الحجم. هيك بنكون انتهينا من عمل ملف الكلين مي لهذا الجهاز. وراح نستعرض معكم الفيديو اللي بعته صديقنا بعد ما عمل بعد ما شحن البيوس بملف اللي بعت لنا اياه. وهذا كان فيديو اليوم. أرجو أن أعجبكم الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وإلى لقاء آخر. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا شغلنا. كبير يا بروان، والله كبير ما شاء الله عليك.